السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. درسنا اليوم اسم المفعول. هذا القسم من أقسام المشتقات، وهذا قسم ثاني، والقسم الأول اسم الفاعل، وهو قد درسنا في الدرس السابق هنا. واليوم ندرس اسم المفعول. طيب، تعريف اسم المفعول هو اسم مشتق يدل على من وقع عليه الفعل، وهذا التعريف واضح. يعني مفعول من وقع عليه الفعل، وهو اسم مشتق، وله نوعان: القياسي يعني اسم المفعول القياسي، والثاني السماعي. الأول اسم المفعول القياسي، هو اسم تكون في ضوء قاعدة ما، مثلا ثنى معناه سمع. وكيف نكون اسم المفعول من هذا المصدر؟ فنضيف كلمة هو في آخر الفعل الماضي، من ثنى هو. وهكذا كيا معناه فعل، ومنه مفعول كيا هو. وأيضا مثلا پکڑنا معناه الأخذ، ومنه أخذ معناه پکڑا، ومنه مأخوذ معناه پکڑا ہوا. يعني بإضافة كلمة هو نكون اسم المفعول القياسي في الأردية. مثلا نرى هنا للمفرد المذكر پکڑا ہوا يعني پکڑا معناه أخذ، وپکڑا ہوا معناه مأخوذ. هذا للمفرد المذكر. وللجمع المذكر پکڑے ہوئے يعني مأخوذون. وللمفرد المؤنث پکڑی ہوئی يعني مأخوذة. وللجمع المؤنث پکڑی ہوئی يعني مأخوذات. أرى أنكم فهمتم جيدا. طيب، نرجع إلى القسم الثاني. الثاني اسم المفعول السماعي. تعريفه هو اسم لم يتكون في ضوء قاعدة، يعني ليس له قاعدة، بل نقل عن أهل اللسان ثم استعمل كما سمع. مثلا مقتول، هذا اسم مفعول في الأردية، لكنه نقل من العربية من مقتول. ومردة، هذا أيضا اسم المفعول المستعمل في الأردية، ولكنها أصلا كلمة فارسية معناه ميت. بعض أسماء المفعول المشهورة مثلا مقتول، مظلوم، مجبور، محفوظ، معبود، كلها كلمات عربية. وزهر آلود معناه مسموم. وأيضا خدادات معناه المعطى من الله. وغمزة معناه حزين. ودل گرفتہ معناه كئيب. شكرا لكم على مشاهدة المقطع، وأرجو أنكم فهمتم جيدا. وإذا كان عندكم أي سؤال حول اسم المفعول أو حول قواعده أو حول أي شيء فاكتبوا في التعليق، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.